السلام عليكم، معكم Renaud Diag Oran. Avant tout, j'aimerais remercier tous les membres du groupe Renaud Diag Oran. بارك الله فيكم، merci للمتابعة، شكرا. جينا اليوم نشوفوا une nouvelle vidéo اللي هي ال Android Auto مع ال AAMirrori. تليفون désolé ثقيل شويه، c'est un J5 6 2006، ثقيل شويه بزاف. كون يكون تليفون شويه خفيف على هكا تطلع غايه، تطلع غايه très bien كاع. كاينه حاجه مليحه، يطلعوا كاع les applications اللي كاين في التليفون، c'est-à-dire عندك une image تاع التليفون و l'image، c'est-à-dire l'image اللي في التليفون تجي هنايا، ساعة تنجم تخدم منها ولا تخدم منها، c'est la même chose. Normalement في l'application هادي مانيش عارف est-ce que من التليفون ولا من حاجه اخرى. Normalement هاد les touches هادو هنايا خرجوا هنا، خرجوا هنا، normalement طلعوا هنا، و la touche home تاني تخرج منها، كاع يخرجوا للاخرين هنايا. مانيش عارف le problème ورا، est-ce que من التليفون خصني un autre téléphone باش نسيي فيه. المهم on a eu un résultat pas parfait mais ça va، c'est-à-dire le principe c'est ça. شويه ثقيل mais ça va، ça va. كيما هكا je préfère l'iPhone، مانيش عارف.